الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا مقطوعات ولا ممنوعات وفرش مرفوعات إنا أنشأناهن إنشاء فجعلناهن أبكارا عربا أترابا لأصحاب اليمين ثلة من الأولين وثلة من الآخرين وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال في سموم وحميم وظل من يحموم لا بارد ولا كريم إنهم كانوا قبل ذلك مترفين وكانوا يصرون على الحنث العظيم وكانوا يقولون أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون أوآباؤنا الأولون قل إن الأولين والآخرين لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم ثم إنكم أيها الضالون المكذبون لآكلون من شجر من زقوم فماكعون منها البطون فشاربون عليه من الحميم فشاربون شرب الهيم هذا نزولهم يوم الدين نحن خلقناكم فلولا تصدقون أفرأيتم ما تمنون أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون
Nahnu qaddarna bainakumul mauta wa ma nahnu bimasbuqin ala anna baddillah amsyalakum wa nungsi'akum fima la ta'lamun walaqad alimtumun nas'atal ula falawla tazakkarun afara'aytum ma tahrusun antum tazra'unahu am nahnu zari'un law nasha'u laza'alnahu hutaman fadaltum tafakkahun inna lamughramun bal nahnu mahrumun afara'aytumul ma'allazi tashrabun a'antum anzaltumuhu minal muzni am nahnul munzilun. Sadaqallahul azim.